ايه شباب، لك انا حكيت الكل، هلا بس في واحد، هلا بشوف مجد اذا بيروح معنا. خلص ولا يهمك، يلا رح احكيه فورا. يلا يلا bye bye. مجد مجد مجد. ليك. الو، كيفك مجود؟ الله يسعد علوش. شريك بدنا نظبط طلعة على بلودان، جاهز؟ انا والشباب كلها. في عندكم طلعة؟ لعيون ربك جاهز انا. امتى انت فاضي مجود؟ امتى ما بدك انا جاهز، انت بس قل لي امتى. لك يا عيني عليك. شريك بكره. بكره؟ والله يا شريك بكره ما بقدر. ايوه طيب بعد بكره. بعد بكره في عرس خالتي. طيب يلي بعده؟ والله يلي بعده بدها تموت ستي. يلي بعده؟ ويلي بعده والله ما رح اقدر. ايوه وامتى ما كان بتقلي فاضي. عم اقول لك امتى ما بدك جاهز انا يا زلمه، لعيون ربك. طيب الجمعة؟ والله ما بقدر. طع عمرك ما اغلظك، يفضح ريشه قال امتى ما كان فاضي. الو علوش، الو، ليش فصل بخلقتي؟ شو كذبت انا؟ قلت له امتى ما بدك جاهز انا. مجد. ايه امي، ابوك قرر ياخذنا رحلة، جاهز؟ لعيون ربك جاهز امتى ما بدك. يا سلام، بكره جهز حالك. والله يا امي ما بقدر، اسف. غصبا عنك بدك تروح، مو بكيفك، جهز حالك من هلا. يلا بشوف. ما فاضي.